هي منظمة تفجر النشاط ديالها مع تطور التجارة ديال المخدرات تحديدا الكوكايين في أوروبا. الموكرو مافيا منظمة قوية بحيث المداخيل ديالها كتقدر بملايير الدولار سنويا. مجموعة ديال العصابات والجماعات اللي كيتقاتلوا على الحكم ديال هذه المنظمة. السمعة ديالهم والعنف والقتال وأي حاجة خايبة شايعة في هولندا وحتى الدول اللي حداها. قبل ما ندخلوا في القصه ديالها نديروا فلاش باك ونعرفوا التاريخ ديال هذه المنظمه اللي بدات من الاحياء الشعبيه ديال هولندا واللي ولات في اقل من 20 عام وحده من الموزعين الكبار والرئيسيين في اوروبا. هذه اكثر من 10 سنين والمنظمه اللي كنسميوها حنا الموكرو مافيا، وهي كتنشر الرعب في بلجيكا، في شي مدن في اسبانيا وحتى في هولندا، نيت فين ارتكبوا بزاف ديال الجرائم ديال القتل. مجرد الهضره على موكرو مافيا ماشي شي حاجه سهله، حيت من الحوايج الخطيره بحيث بزاف ديال الصحفيين كيصفيوها لهم بمجرد يهضروا على الموكرو مافيا. هذه من جهه اخرى هي في حد ذاتها ماشي منظمه، وانما واحد الصحفي اللي كان عطاهم هذه السميه، حيت هما بزاف ديال العصابات اللي عندهم قاسم واحد مشترك اللي هو الاصل ديالهم، حيت كاملين كيجيو من الاحياء الشعبيه ديال هولندا اللي الاغلبيه ديال الساكنه ديالها مهاجرين مغاربه جاو هاجروا لهولندا في الستينات. كيف قلنا كلمه موكرو مافيا كتعني مجموعه ديال العصابات مغربيه تاسست في الخارج، وبحال في اي منظمه كتكون بين الافراد ديالها واحد النوع من التنافس والحقد، وكتكون بيناتهم واحد الحرب. وحده من هاد الحروب تطلق عليها الاسم ديال موكرو غير، اي حرب الموكرو. كلشي غيبدا في فيفري 2012. 200 كيلوغرام ديال الكوكايين بقيمه ديال 10 الملايين ديال الاورو وصلت للبور ديال انفير. هاد السلعه ديال واحد الغيزو ديال الكولومبيين في هولندا اللي دايرين مع العصابه ديال بنعوف وهوس، واحد ديواني اللي داير معاهم طمع ومشى دار حتى هو يدو مع واحد العصابه اخرى ديال المغاربه في انفير سميتهم لي تورتو. هاد لي تورتو جاو شفروا ديك السلعه بالمساعده ديال واحد العصابه اخرى ديال غوانيت مارتا من امستردام. هاد العصابه ديال مارتا كان اغلب الاعداء ديالها مغاربه انتي ومن سورينام. هاد العصابه ديال مارتا طلبات بورسنتاج او واحد النسبه من هاد السلعه، والديواني اللي كان داير يدو مع الكولومبيين مشى قال لهم باللي السلعه تشدات في الديوانه وباللي ما قدر يدير والو. صافي ودازت هاد القصه وكل واحد مشى في حاله. المشكل اللي غادي يوقع هو ملي لي تورتو اي العصابه اللي كانت سرقات هذيك السلعه غيبداو يبيعوا بالغروف السلعه ديال هاد الكولومبيين في امستردام. الكولومبيين من طبيعه الحال ناضوا حتى هما كيقلبوا باش يعرفوا واش بصح هذيك لا كارغيزون اي هذيك السلعه اللي كانت جايه ديالهم شداتها نيت الديوانه. لقاو باللي السلعه ديالهم ما تشدات ما حتى حاجه. فينالمون بدات كتوصلهم الهضره باللي واحد الجماعه ديال المغاربه عايشين في انفير كيدوروا بشي طوموبيلات واعرين وغاليين بزاف من بعد ما باعوا شي ستوك ديال الكوكايين اللي فيها السين او الرمز ديال العصابه الكولومبيه في كل باكي كيبيعوا. هكا الكولومبيين ديالنا كيكونوا فهموا البلان اللي وقع ليهم وبقاو حتى طاحوا على هاد المغاربه اللي هما لي تورتو. وفي افريل 2012 هزوا 5 ديال الطوموبيلات ومشاو للدرب فين كيسكنوا هاد لي تورتو، كيدخلوا وكيسدوا عليهم الخرجات كاملين من يقدروا يهربوا، وفعلا كيقدروا يتسيروا في جوج منهم وجوج اخرين كيختطفوهم. واحد في هاد جوج دراري يتخطفوا دغيا رجعوا طلقوه من بعد ما واحد كيعرف هاد الكولومبيين دوا مع لي تورتو وقنعهم باش يخلصوا فديه ديال ملايين الاورو. الاعضاء اللي بقاو من العصابه ديال لي تورتو هربوا تخباو في المغرب على ما تبرد القضيه. ما كانوش عارفين باللي الحرب ديال بصح يلا غادا تبدا، حيت هاد لافير داخلين فيها بزاف ديال العصابات وبزاف ديال الاشخاص متورطين. اللي وقع هو ان الجماعه ديال مارتا ملي عاونات لي تورتو غدرات بناوف. مارتا وهو مشدود في الحبس صيفط الرجال ديالو يقتلوا بناوف في امستردام.
بناوف عاش، ولكن جوج من الرجال ديالو ماتوا. من تماك ناضت الحرب بين بناوف ومارتا حتى النهار اللي تشد فيه بناوف وخلى في بلاصتو هوز. مارتا مع هادشي كامل زاد في الحسابات ديالو وزاد معاه جوج ديال الناس اللي قتل بالدراع الايمن ديالو اللي سميتو نوفل فاسي. مي هاد نوفل دغيا غادي يخرج من هاد القصه حيت غادي يمشي يخدم بوحدو مع واحد المافيا اخرى ايرلنديه. مارتا غادي يدير في بلاصتو نجيب حميش، مي حتى هو غادي يغدرو حيت غادي يمشي ويخدم مع سمير بويا خنيشان الملقب بسكارفيس كيخدم في الاسبان. في 2014 مارتا غادي يموت بكثر من 80 قرطاسه من كالاشنيكوف في هولندا، واللي شاح في داك الوقت هو ان سمير اللي قتل مارتا باش ما يجيش يبغي ينتقم من نجيب. دازو جوج ديال الاشهر عمر فلت من الموت من بعد ما غلطوا في واحد الشخص اخر وقتلوه في بلاصتو. نوفل ملي عرف هادشي مشى عند سمير وتلاقاه في واحد الباغ في الاسبان. كانوا جالسين في طابله 4 ديال الناس، واحد شويه كيدخلوا عليهم وحدين وكيقتلوا سمير. هادشي كان نوفل نيت هو اللي مخطط ليه مع واحد الشخص سميتو رضوان التاغي اللي باقي لهاد الساعه ما معروفش بزاف. نجيب ولا كيبان هو اللي غدر بسمير، داكشي علاش قتلوا ليه مراتو قدام ولادو، اما هو فغبر وما بقاوش لقاوه. دابا الدور ديال مارك باش ينتقم لخوه اللي مات، بغا يقتل جوج ديال الخوت غيكلاف مي هربوا ليه، واخا هكاك واحد فيهم غادي يموت من بعد. هوز غادي يتشد في 2015 مي غادي يبقى مخدم مع عمر. في انفير عبد القادر غادي يتشد بكثر من 300 كيلو ديال الكوكايين في الطوموبيل ديالو. هاد السلعه كان غادي يبيعها لهوز. عبد القادر دغيا تلقوه وهادشي صدم كلشي. هوز بغى فلوسو مع عبد القادر ما بغاش يعطيه حيت قال ليه بلي ما قدر يدير والو، بلي البوليس كانوا ديجا على الخط. في جويي 2016 العصابه ديال هوز غادي يخطفوا عبد القادر وغادي يعيطوا لصاحبه محمد باش يخلص فديه ديال 1.6 مليون الاورو. مي واخا هكاك عبد القادر عمرو بقابان. دازو اشهر قليله واحد العضو من عائله ديال واحد تاجر المخدرات معروف تخطف من حدا سبور بالي. كان هذا حساب كيصفيه هوز مع المنافس ديالو عثمان. فينالمون يونس غادي يخرج من الحبس فرنسا بالمساعده ديال واحد الشرطي فاسد من بروكسل كان سميتو عادل مانتي اللي غادي يدخل الحبس من بعد حتى هو. هاد الاختطافات كانوا نقطه انطلاق ديال واحد المجموعه من الاعتداءات والجرائم في انفير. الدار ديال محمد تعرضات بزاف ديال المرات الهجومات، هي وحتى الدار ديال العائله ديال عثمان. نور الدين اللي هو تاجر كبير ديال المخدرات هو اللي كان مخطط لهاد الاختطافات، وكانوا عنده مشاكل حتى مع فرانك لو طونك اللي حتى هو بدورو مجرم كبير بسبب واحد الخلاف على واحد السلعه ديال المخدرات فيها تعرضات الدار ديالو لهجوم خطير. وكيف هو معروف الخلافات اللي كتكون داخل العصابات كتبقى مستوره، دونك صعيب بزاف تعرف شنو كيوقع بيناتهم. وهذا التنافس بين العصابات هو اللي خلى المدينه ديال انفير تعرف واحد السلسله ديال الجرائم وديال العنف. نكملوا القصه ديالنا ونرجعوا عند بناوف ومارتا اللي باقين مكملين في تصفيه الحسابات بيناتهم. وبالفعل لقى واحد الشخص سميتو نبيل امزياب، تلقى الراس ديالو في واحد الخطوار والباقي ديال الجسم ديالو تلقى محروق في واحد الشاحنه صغيره. ابتداء من 2017 القضيه بردات شويه. هنا رضوان التاغي استفد ودار العصابه ديالو. الناس غاديين يعرفوا هاد رضوان من خلال واحد الصحفي سميتو مارتن كوك اللي ديما كيهضر على هاد النوع من القضايا. هاد الصحفي بقى كيدوي بزاف على رضوان التاغي، داكشي علاش ما غاديش يعجبو الحال وغادي يقتلو في 2017. على خلاف الاعضاء الاخرين ديال ماكرو مافيا، العصابه ديال رضوان التاغي كانت منظمه مزيان وكتعرف تخدم، كان عنده حتى علاقات مع ايران. القصه ديال رضوان التاغي مع ايران كتقول باللي التاغي كان متورط في القتل ديال واحد الشخصيه سميتها معتمد اللي في الاصل سميتو محمد رضا كولاي، واحد من الاشخاص اللي نفذوا واحد من اكبر الهجومات الارهابيه على واحد الحزب سياسي في ايران.
وكانوا المخابرات السريه ديال ايران هي اللي مشكوك فيها باللي عندها ايد في ارتكاب هاد جريمه القتل في هولندا. ولكن اللي غادي يبدل كل شيء مع رضوان هو ملي القاتل المأجور اللي هو نبيل بقالي غادي يقتل بالغلط حكيم شنقاشي. هنايا نبيل كيمشي كيقرر يسلم راسو للشرطه ويتعاون معاهم باش يشدوا رضوان التاغي. هكا وفي 2018 غادي تقتل الاخ ديال نبيل اللي هو رضوان بقالي. ملي وسائل الاعلام هضروا على التاغي، المقر الرئيسي و لو سيج سوسيال ديال قناه بانوراما تعرض لهجوم عنيف، ومن بعد ثاني سيج سوسيال ديال التليغراف تعرض لهجوم حتى هو. وهذا الشيء حيت ما كفاش التاغي، زاد حتى المحامي ديال نبيل بقالي حتى هو صفاها ليه قدام دارو في امستردام. قضيه القتل ديال هذا المحامي غتولي قضيه راي عام وغادي توصل للعالميه. هكا كيولي رضوان التاغي واحد من اكبر المجرمين اللي مبحوث عليهم في اوروبا. وبالفعل وفي عام 2020 غادي يتم إلقاء القبض على رضوان التاغي في مدينة دبي من طرف القوات الخاصة الإماراتية. الذراع الأيمن ديالو سعيد رزوقي حتى هو غادي يتشد في مدينة ميدالين، وكل شيء غادي يتقدم للمحاكمة اللي غادي تكون كبيرة في هولندا بأكثر من 17 شخص مشتبه به. وعلى رأس هاد الأشخاص رضوان التاغي اللي ولا يعتبر كيف ما كنقولوا اون ماشين ا توي ولا آلة ديال القتل. من خلال هاد القصه كنستنتجوا باللي لو بور ديال انفير لعب دور كبير في هاد التهريب. اولا حيت كيشكل معبر رئيسي اللي كيبقى الاكثر استعمالا لتهريب الكوكايين، خاصه اللي كيكون جاي من امريكا الجنوبيه، بلجيكا، هولندا ولا حتى اسبانيا. ومن جهه اخرى عندنا حتى العولمه اللي ساهمت في تسهيل التنسيق والتعاون بين مختلف العصابات. داكشي علاش كنلقاو بلي افريقيا الشماليه حتى هي ولات كتشكل معبر مهم، كيف شفنا مع تجار المخدرات المغاربه اللي اسسوا ثروات خياليه مجرد تمرير ديال المخدرات الحشيش لاسبانيا. ولكن انفير كتبقى في القمه، حيت في 2017 تقريبا ثلث ديال الكوكايين اللي كان غادي لاوروبا تشد في البور ديالها. اكبر كميه ديال الكوكايين اللي تشدات في انفير كانت جايه من كولومبيا، برازيل والاكواتور. وهكا كيبان باللي المافيا متوغله مزيان في البور ديال انفير بلا ما يشك حتى واحد. وحتى واحد طبقه من الناس اللي خدامين مع الجمارك واللي كيتعاونوا مع المافيا ماشي عذبانوا اليوم، بحال لو كا ديال تيم ديلان اللي كان كيساعد باش يدوزوا لي كارغيزون ديال الكوكايين. وصلت به درجه الثراء ديالو انه ولا كيكري طائره خاصه او لا جيت بريفي غير باش يمشي يحضر الفورمولا 1، شيء اللي ثار عليه الشبهات ووصلوا للسجن في الاخر. الى يومنا هذا الكوكايين كتزيد تدخل بكميات مهمه. خلال 8 سنوات الاخيره هاد الكميات ضاعفات 14 مره. ام بي او تي كيبقى اكبر معبر ونقطه المرور المفضله ديال مهربي المخدرات، وبي ان اف حتى هو، حيت في انفير كتعتبر محطه مهمه منين كتدخل الفواكه. وهاد الفواكه اللي كتجي فيها كميه ديال المخدرات. كولومبيا خصوصا كيستعملوا بزاف هاد الطريقه. من جهة أخرى المعبر أنتورب جيتواي حتى هو تعرض في الماضي للبيغاتاج من طرف 3 ديال لي هاكر اللي قدروا يجبدوا الكود بين ديال واحد الكونتينر فين كانت مخبيه المخدرات بلا ما يعرف حتى واحد. هاد الطريقة معروفة بزاف كيسميوها ريبوف، وكانوا كيستعملوها بزاف في تهريب المخدرات اللي كانت كتجي من البرازيل في 2017. هاد الطريقه ديال ريبوف صعبت عليهم ملي ولا واحد النظام جديد كيخبي الكود بين في 2021. واخا هكاك هاد الطريقه ما بقاوش كيستعملوها بزاف، حيت لقاو طرق اخرى جديده اكثر ذكاء. هاد الطريقه الجديده اللي لقاو ما كتحتاج يكون شخص في المعبر، ولكن المشكل الحقيقي اللي كاين هو في الطريقه ديال العمل في الميناء ديال انفير. المشكل هو ان غير 1% من لي كونتينر اللي دازت في سكانير في 2017، وهاد النقطه بالضبط كتمثل نقطه ضعف ديال النظام اللي كيبقى ساهل الاختراق ديالو. الهدف ديالهم هو يوصلوا لعمليه المراقبه ل 100% من الصادرات في سكانير، اللي كتبقى عمليه اللي خاصها تكنولوجيا متقدمه بزاف. ونقطة القوة ديال هاد المجرمين هو طريقة التواصل بيناتهم، بحيث كيقدروا يتواصلوا وينسقوا بيناتهم بلا ما تعرف الشرطة، حيث كان عندهم واحد الجهاز كيشبه التليفون بسيستم اندرويد، ولكن هو فيه واحد النظام او لا سيستم ديكسبلواتاسيون اللي كتقدر تدخل به في تواصل مع المجرمين ديال العالم كاملين.
هادشي حتى ل 2020 فين غادي يتم تفكيك واحد الخليه سميتها اونكروشات. تماك غادي يتمكنوا المحققين من انهم يدخلوا يقراو المحادثات ديال المجرمين كاملين، وفعلا من خلال هاد المحادثات كيقدروا يتمكنوا من ايجاد واحد السجن كان تحت الارض كيحتوي على واحد القاعه ديال التعذيب اللي كانوا دايرينه وحده من العصابات، وغادي يتمكنوا حتى من الدخول لاكبر سيرفيس كريبتوفوني المسمى بسكاي اي سي سي، فيه اكثر من 170 الف مستعمل، ومن ضمنها 25% ديال المستعملين ناشطين كاينين في بلجيكا او في هولندا. القضيه ديال هذه الخدمه ديال الكريبتوفوني خلات المحققين ينظموا اكبر عمليه في تاريخ ديال بلجيكا، بحيث تم تفتيش اكثر من 200 مسكن في نهار واحد بكثر من 1500 شرطي اللي نفذوا هذه العمليه. وهاد العمليات كانوا تحديدا في المناطق اللي جا وحده اونفير، اللي هي المناطق فين كيتستعمل فيها بزاف داك التليفون. وهاد العمليات ولاو شي حاجه عاديه، بحيث غير مؤخرا لقاو شي ملابس اللي ما معروفينش ديال من في واحد ديبو ديال واحد السيده سميتها نعيمه جلال، اللي كانت عضوه في لا مافيا واللي غبرات في 2019. داكشي علاش ولات كتعتبر ميته. حسب التصريحات ديال العامل ديال اونفير اللي سميتو بارت دو ويفر، هاد العمليه اللي تسمات بسكاي ما قدروش يستافدوا منها كليا، حيت كاين نقص في الناس اللي كيخدموا في الشرطه، وهما وصلوا لانه باش يقراو هادوك المحادثات كاملين غادي يخصهم تقريبا 685 عام. داكشي علاش خاصهم يختاروا العصابات اللي غادي تعطاهم الاولويه باش يطلق عليهم القبض، وهادشي غادي يعطي فرصه لمجرمين اخرين باش يفلتوا من العداله. وفي الاخير تم اطلاق بزاف ديال العمليات في اونفير باش يحاربوا هاد الموجه ديال الجرائم، بحال مثلا في عمليه ترومبلان فين لقاو القبض على اكثر من 160 شخص في 2019. هاد العمليات كان الهدف منهم تقويه المراقبه على الموانئ. وبتوازي مع هاد العمليات تم اطلاق واحد الخليه سماوها كواليتيم، مختصه في الجرائم اللي كتوقع في المدينه. قدروا يحجزوا على مطعم و23 سيارة فارهة في الملك ديال واحد الشركة مشكوك فيها بغسيل الأموال. بحال مثلا في هولندا واحد الكلوب ديال الفوتسال فين كانوا منعوا عليهم اللعب حيت لقاوهم متورطين مع الموكرو مافيا، وكان هوس لعب دور مهم هنايا. ومؤخرا في 2020 اونفير تلقات واحد العملية تسمات بنايت واتش باش يتم تأمين حراسة الأحياء الساخنة. وفي اخر المستجدات وغير في هذا الصيف نهار 27 جويلية 2022 لقاو القبض على عضو من الموكرو مافيا في اسبانيا بمدينه برشلونه، متهم بالقتل ديال واحد الصحفي من جنسيه هولنديه سميتو بيتر دوفري في جويلية 2021 في امستردام. اما رضوان التاغي فهو باقي في السجن كيدوز عقوبه على التورط ديالو في 11 جريمه قتل. ورغم هاد المجهودات كامله معدل الجريمه في اونفير كيبقى طالع بزاف، وحرب المخدرات مازال مسالاتش لدرجه العامل ديال اونفير تحت حمايه 24 ساعه على 24 بسبب هذا المشكل ديال المخدرات، الشيء اللي كيبين خطوره هذا المشكل. وهكا الاحداث ديال القصه ديال الموكرو مافيا كتكون سارات. المصادر الناس اللي بغات تعرف اكثر غتكون في لا ديسكريبسيون. والى عجبتكم لا فيديو ديروا لايك واشتركوا في القناه، وحتى الى عندكم شي فكره او اقتراح تقدروا تخليوه لينا في كومونتير.